كتفرجيش؟ واش لاله راويه اللي المغرب كله كيقول لي لاله راويه ما كنتفرجش فيها؟ لا، ما كنتبعش انا الاعمال، mais ماشي ما كنعرفهاش. لاله راويه، كيفاش كتشوفي فاتي جمال؟ اش قلتي كدير؟ هي ممثلة وتغني وتمثل باقتدار، من الفنانات اللي معروفه. هي باقتدار؟ يعني تجيد التمثيل والغناء. اه، باقتدار. اجي نقول لك، ياك على اساس كل ضيف في حلقه، لا؟ ياك ما زحمتك بنيتي؟ لا حاشا، mais ايوا كل ضيف حلقة ما رضيتيش تجلسي قدامي ولا تجلسي معايا. لا، وانت ما سلمتيش عليا. انا قلت لك السلام، ما رديتيش عليا حتى السلام ودوزتها. امتى ما سلمتش؟ دابا قلت لك السلام قدام الناس، ما جاوبتينيش. هذا واحد الصرف رديته لك فيها شحال هادي. يلا وسمعي. لان انا جيتي ولقيتيني جالسة وسلمتي على اللي حدايا وما سلمتيش عليا، دار بوعزه. حرام عليك، والله الا سلمت عليك. لا. اقسم بالله. لا، ما سلمتيش عليا. اويلي، ما يمكنش. ما غاديش نكذب عليك بنتي. لا، ولكن واش غنقولوا لهذا؟ تكبر ولا شنو؟ انا لا، ما تحلفيش. لا، انا اقسم. غير ما تحلفيش. دابا لا، غير باش فاتي، غير باش نكونوا واضحين، دابا جينا هنايا باش نهضروا مواضيع الفن، الناس راه ما كيتسناوش اننا نهضروا على خويا، خليك في الفن معاه، انا بسلامه عليك. لا، تمتع، لا لا.